عن شوقنا ماذا نقول، فكلامنا عنه يطول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه. دكتور أحمد الغالي، حديثنا اليوم سيكون بإذن الله عن أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها وأرضاها. حدثنا أكثر دكتور عن بيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم. صلى الله عليه وآله وسلم. لما وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة وأناخت به ناقته في هذا المكان، مكان المسجد النبوي الشريف، الله قال: أي بيوت أهلنا أقرب إلينا؟ لم يكن عنده بيت في المدينة صلى الله عليه وسلم. قال أبو أيوب الأنصاري: أنا يا رسول الله. فأخذ رحل النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيته. ولما انتهى النبي صلى الله عليه وسلم من استقبال المحبين الذين يريدون التشرف بالسلام عليه صلى الله عليه وسلم، كل واحد أراد أن ينزل عنده النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: المرء مع رحله. وذهب واستقر في بيت أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه. جلس عنده كما يذكر المؤرخون 7 أشهر. 7 أشهر على أصح أقوال أهل العلم. هنيئا لأبي أيوب الأنصاري. أي والله. وخلالها بنى حجرة السيدة عائشة رضي الله عنها وحجرة للسيدة سودة رضي الله عنها، لأن السيدة سودة كانت زوجته، وعائشة كان قد كتب عليها وعقد عليها في مكة، فبنى الحجرتين. ثم بعد ذلك كلما تزوج واحدة من أمهات المؤمنين بنى لها حجرة. نعم، في نفس المكان اللي كنا فيه، في نفس المكان الذي نحن فيه. الله. والحجرة حبيبنا الشيخ فهد عبارة عن ماذا؟ هي عبارة عن غرفة صغيرة وأمامها حوش صغير. غرفة ينام فيها النبي صلى الله عليه وسلم مع زوجته، وأمامها حوش. الحوش مصنوع من جريد النخل فقط وعليه طين. أما الحجرة فكانت مبنية بالطوب واللبن، لا تتجاوز مساحتها 2.5 ب2.5 متر. هذا هو بيت النبي عليه الصلاة والسلام. المكان الذي نراه الآن داخل الحرم في المقصورة هذا هو بيت السيدة عائشة رضي الله عنها وبيت السيدة فاطمة رضي الله عنها. المكان الذي نقف فيه لزيارة النبي عليه الصلاة والسلام عليه صلى الله عليه وسلم هو بيت السيدة حفصة. الله أكبر. يعني نحن نقف في بيته لنسلم عليه في بيته. الله أكبر. وبيت أم سلمة رضي الله تعالى عنها وأرضاها كان قريبا من بيت السيدة فاطمة، وكان بابها قريب من المسجد النبوي الشريف ويطل على المسجد النبوي، ويطل على المسجد. حجرات النبي عليه الصلاة والسلام في الجملة كانت في الجهة الشرقية من المسجد النبوي الشريف. للمرأة في الإسلام مكانة عظيمة. اسمعوا قصة أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها وأرضاها مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم. جاءت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: يا رسول الله، لماذا لا نذكر في القرآن كما يذكر الرجال؟ فلم يرد عليها النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وفي يوم من الأيام تقول: كنت أسرح شعري في بيتي، فصعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى المنبر فقال: يا معشر المؤمنين، يقول الله سبحانه وتعالى: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
انظر لمراعاة الإسلام لمشاعر المرأة. سألت سؤال فأنزل الله سبحانه وتعالى لسؤالها آيات عن المرأة تتلى إلى يوم القيامة. جاء الإسلام وكل الأمم يمتهنون هذه المرأة، فعند اليونان كانت المرأة وسيلة للترفيه، وعند الرومان للأب وللزوج حق بيع المرأة، وعند العرب كانوا يرثون المرأة كما يرثون المال، هذا إذا نجاها الله سبحانه وتعالى من الوأد عند الولادة. فجاء الإسلام فحفظ لهذه المرأة حقوقها. I was very westernized, so I wore what I want. I went wherever I wanted to go, clubbing, pubs, holidays. I had friends, whichever friends I wanted. It was very Western, liberal kind of life, which as I got into my 20s, I realized it wasn't for me. هنية من برمنغهام لم تسمع عن الإسلام إلا أنه الإرهاب. عاشت في أسرة مترابطة قوية تؤمن بالديانة السيخية. تعرفت بقرب عن الإسلام عن طريق إحدى صديقاتها في الجامعة، وتأثرت بالتشريعات الإسلامية اتجاه المرأة. I understood Islam more and I liked what I heard. I started watching Peace TV, Zakir Naik, Hamza Yusuf, all these people, alhamdulillah. But what attracted me the most was what Islam says about women. That was the big attraction for me, was because I had all the freedom, I actually didn't like it. It became difficult for me. I felt like I didn't know who I was as a non-Muslim. No boundaries, no guidelines. You know, the rules change with every era, with social media. The rules change of who you are, how you can dress, who you can be. The rules were changing all the time, and it was always dependent on society of whether you're good or not. And I was falling into that, but I didn't like it. I didn't like that I didn't have boundaries. I didn't like, you know, that I could just go wherever I want, wear what I want. So alhamdulillah, Islam gave me boundaries. النساء شقائق الرجال، هكذا قال النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم عن النساء. الله سبحانه وتعالى رسالته إلى المرأة والرجل على حد سواء، فالمرأة كالرجل مخاطبة بكافة التكاليف الشرعية. قال الله سبحانه وتعالى: ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. هكذا أسلمت أختنا هنية لما رأته من تحرير للمرأة في الإسلام، التحرير الحقيقي من قيود البشر والمجتمع إلى الارتباط بالله سبحانه وتعالى والالتزام بحدوده وأوامره. وأيضا تأثرت أختنا هنية بتعامل محمد صلى الله عليه وآله وسلم مع النساء. Eventually I did become Muslim, and so I started learning about the Prophet Muhammad ﷺ and how he treated the women around him. Aisha, you know, she played, she laughed, they raced together. He was always kind to her. But Khadija, the most beloved, you know, she was older than him. She had children, she was divorced, but he married her, subhanAllah, and he worked for her as well. I'm learning about Sumayya, the first martyr in Islam. How many women can we name? I would have to talk for another hour, but this makes me really happy. So when I think about our youth, our Muslim girls in Islam, and they say to me, oh, we can't go to the cinema, we can't wear short skirts, we can't do this. I think, subhanAllah, who are your role models? Before, my role models were like Beyonce, Christina Aguilera, Britney Spears, right? Where did it get me? Depression. When your role model is someone who's not perfect, how are you going to gain perfection? How are you going to aim for perfection? من مكانة البنات والأخوات في الإسلام أنهم سبب في دخول الجنة. قال عليه الصلاة والسلام: من عال ابنتين أو 3 بنات أو أختين أو 3 أخوات حتى يمتن، وفي رواية يبلغن أو يموت هو عنهن، كنت أنا وهو كهاتين. وأشار عليه الصلاة والسلام بإصبعيه السبابة والوسطى، أي رفيق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في الجنة. ومن دافع عن أهل بيته، زوجته وأمه وأخته، فمات فهو شهيد. كان الإسلام مقنع لأختنا هنية، ولكن لم يكن قرار نطقها بالشهادة سهل عليها، وذلك بسبب معارضة أهلها القاسية على قرار إسلامها. وأثر هذا على نفسيتها لفترة طويلة جدا،
من الزمن. When I told my family, who I love very much, that I became Muslim, they cut me off. Within 2 hours, I had messages on my phone, "We don't want to know you anymore. You're not our daughter." All these messages came. So within 2 hours, I lost all my family, brothers, sister, aunts, uncles, cousins. I lost all of them. I lost my family home because I couldn't go back. I lost my city. I couldn't go back there. I lost my roots. It's like I was pulled from the ground and just thrown out. So it was really, really hard. Really, really hard, especially at night time, because I couldn't sleep thinking about my family. On the one hand, I had to accept that Allah subhanahu wa ta'ala took all my family away and gave me a Muslim family. The family that I gained from the masjid, from Birmingham, mashallah, were amazing. Without them, I don't think I'd be here today. I think I would have died from depression. But because the Muslim ummah is a very good, very strong ummah, and we need to say it more, it was very hard to be a wife, to be a mother without your mom. So my mom wasn't there when my children were born. Sorry, it was really hard. But I don't have any regrets, because Allah subhanahu wa ta'ala is the most wise, and Allah knows how best and where to put your heart. So my dad, he still finds it difficult. I don't have any communication with my brother, sister. I find it hard, and I think till the day I die I'll find it hard. But I have to accept it. And now I spend more time trying to motivate the sisters, the youth, to say, look, what you're looking at as freedom, liberation, etc., it's not. Islam is. Islam gives you the answer. And if someone asked me now, why are you Muslim today? Which I have to question myself all the time, because 2 years ago I broke down very badly, and I had to question, why am I Muslim? Who am I Muslim for? So when I think the youth, why are they Muslim? If someone asked me now, why are you Muslim? I'd just say one thing: I need Allah subhanahu wa ta'ala. I need Allah. That's it. Allah subhanahu wa ta'ala is the one that we need. I need my mom and dad. But now I see Allah subhanahu wa ta'ala as my wali, my protector, that my dad, he's not here for that, but Allah is. And the sukoon that comes from sujood. We need Allah. That's it. If you have Allah, you'll be strong. It doesn't matter what comes your way. If you have Allah, you will wake up for another day. And whatever test comes your way, you'll say Alhamdulillah. Because you see, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he taught us to look forward to Jannah. Alhamdulillah. سبحان الله، لما نسمع هؤلاء تترك الأم وتترك العائلة وتترك الحياة كلها وهي بنت من أجل الجنة، من أجل الله عز وجل ورضا الله عز وجل. والله وهي تتكلم كأني أرى الآية تنزل: أفمن شرح الله صدره للإسلام وهو على نور من ربه. بعض المسلمين يتركون الله عز وجل ويتركون غاية الجنة من أجل المال، من أجل ملذات الدنيا، ولكنهم لا يرون غير الله. أنا أعلم ما هو الدين اللي كانت هي تنتمي له. صعب جدا جدا، بل هي خطورة أن تترك هذا الدين وتذهب إلى الإسلام، ولكن تركت كل شيء من أجل الجنة. نسأل الله العافية. ساري درب النبي ساري، والحب خطوة في مدى الأسرار. أقبلت
تقبلت قاصد رضا الله في هوى المختار. حبيبي يا رسول الله حبيبي أنت بعد الله حبيبي يا رسول الله حبيبي أنت بعد الله حبيبي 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 يا رسول الله. تعالوا نتعرف ونتقرب أكثر من قدوتنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ماذا تعرف عن زوجاته؟ أسألكم سؤال، هل تستطيع أن تعدد أسماء 4 من زوجات النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم؟ صلوا عليه صلوا عليه. السيدة فاطمة، السيدة عائشة، خديجة وعائشة، السيدة خديجة والسيدة عائشة، السيدة عائشة، عائشة، خديجة، حفصة بنت عمر، خديجة وعائشة ورقية. السيدة عائشة، كان خديجة من السيدة خديجة، السيدة عائشة، خديجة، أمنا عائشة، ماريا، أم كلثوم، عائشة وجويرة بنت الحارث، عائشة وفاطمة، زينب بنت جحش، عائشة، سودة، حفصة، السيدة خديجة، السيدة عائشة، فاطمة وخديجة، سيدتنا فاطمة، سيدتنا عائشة. صلوا عليه صلوا عليه. زوجات النبي صلى الله عليه وآله وسلم حسب الترتيب: خديجة بنت خويلد، سودة بنت زمعة، عائشة بنت أبي بكر، حفصة بنت عمر، أم سلمة هند بنت أبي أمية، جويرية بنت الحارث، زينب بنت جحش، زينب بنت خزيمة، أم حبيبة، رملة بنت أبي سفيان، صفية بنت حيي ابن أخطب، وميمونة بنت الحارث رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. صلوا عليه صلوا عليه. إلى كل زوج وإلى كل من عزف عن الزواج أو تردد فيه، كان تحت النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم 9 من النساء يرعاهم ويحسن إليهم ويسمع شكواهم ويتحمل غيرتهم، فلم يقصر في حق أي واحدة منهم، مع ثقل المسؤولية التي على كاهله صلى الله عليه وآله وسلم. هكذا كانت قوامته ورجولته صلى الله عليه وآله وسلم، فليكن قدوتك. من كان يزعم حبه يسكنه دوما قلبه. من كان يزعم حبه يسكنه دوما قلبه. ويسير خلف ركابه لينال يوما قربه. ويسير خلف ركابه لينال يوما قربه. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. عن شوقنا ماذا نقول فكلامنا عنه يطول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه. أرواحنا السلام عليكم أهل الديار من المسلمين والمؤمنين. You're going to die and in the grave you have to answer for and you're accountable for all your moves. نعم المقبرة هذه. I never ever heard of Allah. زملوني زملوني دثروني دثروني. Something hit me.
فوالله لا يخزيك الله أبدا. It's taught me how to have a wife. خديجة رضي الله عنها وأرضاها الزوجة الوفية دفنت في هذه المقبرة. I'd been blind all my life. أقرأها ربها السلام. فجئت أهلي. أول من آمنت بالنبي صلى الله عليه وسلم على الإطلاق. It's like magic. لقد خشيت على نفسي. خير نساء العالمين. The music stopped. وأبناء النبي صلى الله عليه وسلم الطاهر والقاسم أيضا في هذه المقبرة. And the air was different. الزوجة الوفية. Islam completed everything. How I look, where I walk, everything. خديجة أم المؤمنين. فليكن قدوتك. صلوا عليه صلوا عليه